سلام، مرحبا. واحد النصيحة لربات البيوت اللي كيكونوا في الدار مثلا وما عندهمش الوقت فين غادي يمشيو للصالون. واحد النصيحة غادي نقولها لكم. إلا مثلا درتو انت والجارة ديالك او الصديقة ديالك، المهم درتو ليماش، جبدتو الشعر بالبوني او دارت لك بالالومنيوم، المهم الا كانت كتعرف، وخدمتو الشعر ووصل لواحد عمق التفتح، بمعنى انه وصل لدرجه اصفر بحال اللون ديال البنان، الموز. نصيحه من عندي، ما تجيبوش واحد الصباغه اللي غادي نوريها لكم في الفيديو وديروها لشعركم، راه غادي يولي اخضر. دائما الالوان البارده، يعني الالوان اللي كتكون فيها على فاصله واحد او فاصله اثنان، حاولوا انكم تبعدوا عليها باش تخرجوا باقل الخسائر. بالنسبه اليوم انا غادي هذا درس راه مهم، سواء ربات البيوت او الناس اللي مبتدئين اللي باغيين يتعلموا الحرف على الطريقه ديالها. بالنسبه انا خديت دابا جوج خصلات، وحده فيها اصفر فاتح هي هذه، والخصله الاخرى راه كان فيها لورانج. كاين الاصفر ولكن في غالب عليه الاورانج. هذه نمره 8 على 1، اشقر فاتح رمادي. هذه غادي نصبغوها مثلا شي وحده، ولوكسيدون ال20. هذه غادي نصبغوها مثلا شي وحده دارت ليماش وخرج ليها اصفر، لون ديال الموز. راه كتشوفوا الخصله كي دايره راه صفراء. 8 واحد غادي نصبغوا فيها. هذاك الواحد كيتسمى رمادي، اشعه رماديه، اشقر فاتح باشعه رماديه. درت لوكسيدون ال20 وغادي غادي نخدمها لكم القدام، وغادي تشوفوا اللون اللي غادي يعطينا. راه غادي يخرج واحد اللون غير مرغوب فيه. تصوروا ان هذا اللون هذا غير على ميشه وحده صغيره خدينا عليها تجربه، فما بالك بالشعر كامل. الى بان راه غادي يولي واحد الشعر واحد اللون اللي ما غادي يعجب حتى شي واحد. هذه راه غير ميشه صغيره. وكيفاش كتبان هذا باش الا كان الشعر كامل. المهم كنخلطوا الصباغه مزيان. المهم انا كنوريكم الاخطاء اللي كتقدروا توقعوا فيها. الا صبغتوا وخرج لكم لون زوين راه عادي، ولكن انا ما الا فهمتوا راه ما غاديش توصلوا هذا المشكل، ان باش تقلبوا على شي واحد اللي غادي يصلح لكم اللون. ما خاصكمش توقعوا في هذا الخطا. الا فهمتوا راه ما غاديش توقعوا فيه. تبعوا الفيديو حتى الاخر باش يمكن لكم تفهموا وكيفاش خدمت وعلاش خرج لي داك اللون اللي غير مرغوب فيه. انا غادي نبقى نخدم وغادي نوريكم كيفاش. المهم انا صبغتها عادي. المده ديال الصباغه راه كتبقى 35 دقيقه. علاش؟ لان الشعر راه ديجا مفتوح. كما قلت لكم انا دابا غادي نصبغ على خصله اصفر ما فيهاش لورانج، هي هذه اللي كنصبغ فيها دابا. من بعد راه غادي نصبغ على هذيك الخصله اللي فيها واحد شويه اورانج. بحال دابا هاد الخصله هادي راه مفتحه على جوج مرات، والخصله الاخرى اللي كتسنى النوبه ديالها في الصباغه راه مفتحه على مرحله واحده. دابا انا غادي كنصبغ. خاصكم تتبعوا. المهم هذا راه المهم ما خاصكمش تخدموا بهذه الطريقه، لان راه طريقه خاطئه. هذاك اللون اللي كنخدم به دابا راه خاطئ، ما خصناش نخدم به. المهم اللهم نوريكم الاخطاء اللي غادي ديروا ما توقعوا فيه. راه شحال من وحده كتصبغ وكيخرج لها اللون ديالها اخضر. ان شاء الله مره اخرى غادي نصبغوا بهذا اللون هذا، ولكن غادي نضيف معاه واحد الاضافه باش نتفاداو هذاك الاخضر، باش يخرج لنا لون رمادي زوين كيعجب الناس كلشي. هذه الميشه اللي قلت لكم راه فيها واحد شويه لورانج كما كتشوفوا. هذه راه السحب ديالها على مره واحده، راه كيبان لكم لورانج. صبغت بنفس الصبغه 8 على 1، وغادي تشوفوا هذيك اش من لون غادي تعطينا، وهذه اللون اللي غادي تعطينا. انا متاكد ان الصبغه الاولى اللي صبغت، ولا نخلي تتشوفوا اللون كيفاش غادي يخرج، وغادي نقول لكم علاش خرج لينا هذاك اللون. المهم دابا انا راه كنصبغ. هي مزيان ملي كتوقعوا مثلا في شي خطا خاصكم تعرفوا علاش. الا وقعتوا فيه وما عرفتوش علاش راه ديما غادي تبقاو ديروا الاخطاء. المهم غادي نخليها الوقت ديالها كما كتشوفوا. هذه راه درتها مزيان باش نفرقوا بيناتهم.
الاخرى راه خليتها شويه باينه. هذه ديال الصبغه ديال لاميش اللي مفتوحه الاصفر، عمق التفتح اصفر. المهم غادي نخليه الوقت ديالها كما قلت لكم، غادي نخليها واحد 35 دقيقه لان الزغبه راه مفتوحه. المهم انا غادي نشدو دابا الوقت وغادي تشوفوا الدرس هذا راه مهم لكل شيء مهم، وهذا هو اختصار ديال عالم الصباغه. هو هذا، انا بحال جيتكم من الاخير وكنقول لكم هاد المعلومات هادو. كما انا داز واحد شويه الوقت، انا قلبتها راه كيبان ليا واحد شويه. هانتوما غادي تشوفوا شنو غادي يبان ليا. شي اللون كيفاش ولا، راه فيه واحد اللون ديال كاين واحد مخضر واحد شويه زيتي، ولكن واحد شويه غادي يولينا واحد لون اخر. الاخرى غادي نقلبها حتى هي، هانتوما كتشوفوا هادي مازال على عمق التفتح ديالها اللي فيه لورونج، راه ما كتكونش كارثيه بحال الاخرى، لان داك الواحد اللي كاين في 8.1 غادي يصحح لنا الاورونج، اما 8.1 على عمق التفتح اصفر راه ما غاديش يصحح، ما بقى عنده حتى شي دور. هانتوما كتشوفوا وإلا درتو مثلا لنفرض انكم درتو 8.1 راه غادي يخرج لكم اخضر بزاف كاع اكثر من هذا اللون هذا اللي غادي تشوفوا، لان ديك الساعه الازرق راه ركزناه ولا مركز، قوينا منه ولا على خدام على 2 مرات. هنا خليت الوقت، مشيت غسلتها، انا غادي كنمسح دابا بالفوطه باش تشوفوا اللون اللي غتعطيني. هذه لاميش اللي مفتوحه، اللي كانت مفتوحه في عمق اصفر، خليت الوقت ديالها. كتشوفوا اللون كيفاش، راه البوادر ديالو كي دايره، راه كيبان لي انا راه مع الكاميرا كيبان شويه ضاوي، ولكن هو راه عمق، هو كيبان اخضر، راه فيه الاخضر يعني فيه الزيتي راه اقل من الاخضر، ولكن هذا راه بحال قلتي بين الاخضر والزيتي، ماشي اخضر هذاك الاخضر لون الربيع ولا شي، ولكن راه كاين الاخضر كاين، يعني هذا اللون هذا غير مرغوب فيه، راه حتى وحده ما غادي يعجبها. هذا كيوقعوا فيه الاخطاء بزاف حتى في الصالونات في كل شيء. كاين اللي كيعرف هذا الشيء، ولكن الاكثريه اللي ما عارفش راه كيخطا. ولكن كنديروا واحد الميلونج باش نتفاداو هذا المشكل هذا من بعد، وغادي نوريكم. ما كنبغيش نعطيكم معلومات كامله في دقه باش ما تلفوش. انا كنشف فيها، راه كيبان لكم، كتبان لكم كيفاش اللون كيفاش داير. انا راه كيبان لي اكثر في واحد الاختراع اكثر. يعني هنا خصكم تفهموا بان الصباغه كتخدم على حساب عمق التفتح، يعني كل صبغه وعندها عمق التفتح ديالها، راه ماشي كنجيو كنصبغوا، يعني كل صبغه والعمق التفتح ديالها. كما كتشوفوا اللون راه غادي يولي لنا داخل فيه الاخضرار، انا كنشف فيها. المهم راه غادي يبان لكم هذاك الشيء كامل واحد شويه، غير تبعوا الفيديو باش تعرفوا. المهم انا غادي نقول لكم وغادي نسبق. المهم نتوما كتشوفوا الخدمه وغادي نشرح لكم هاد اللون الغير مرغوب فيه كيفاش جانا علاش، على حساب الاختيار ديال الصبغه اللي كان عندنا خطا، وعمق التفتح راه اصفر، والصبغه 8/1 8/1 فيها الازرق كيتخلط لنا مع داك الاصفر اللي كاين في لاميش في عمق التفتح، كتولي لنا اخضر. يعني اصفر في عالم الصبغه الاصفر زائد ازرق يعطينا اخضر، هذا هو المشكل اللي وقعنا فيه. اما في الخصله الاخرى راه كاين برتقالي، ما عطاناش هذاك اللون ولكن عطانا زيتي. علاش؟ حيت ما كاينش الاصفر بزاف. هذاك الواحد بحال خدم لينا غير كمصحح، حيد لنا لورونج، هذاك الشيء علاش خرج لنا اخضر. يلا كملوا الفيديو، راه ما بقاش فيه بزاف، وانتم كتشوفوا راه كيبان اخضر، راه اكثر اخضر فيه بزاف كاع. كنحاول انني ما نبخرش عليكم بمعلومات. اللي ما دارش الاشتراك يدير الاشتراك، اللي خدا شي معلومه كنصيحه اخويه يدير الاشتراك ويتبع لي الفيديو، لان كنعطيكم واحد المعلومات اللي كنجي من الاخر وكنقولها لكم. يلا تبارك الله عليكم وبسلامه عليكم. يلا الله يعاونكم.
لازم حنا ضربنا كلشي زين.